السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزل. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نعطوكم تسجيل، يعني تسريب، يعني عبد الله، يعني الغياط، عبد الله الغياط باصي بينا يا ايطو، يعني كيفاش كانوا يكذبوا عليكم. خاطر شاهدت ناس بزاف les commentaires قال لك شوبير برحمة الوالدين اعطينا التسريبات. وخونا كادي البارح في ال live تاعه، كادي ديزاد في ال live تاعو، يعني وين قال باللي ان شاء الله بربي نسمعوا في تاع وقت تاع الماتش يتعاود. حنا هي لو راه نبينوا لكم باللي هذو الناس كانوا يكذبوا عليكم، وغادي نزيدو نعطوكم تاع فانيك كيسموه في العريضة الشنويه، حسي مسي هذاك بسي حسي بسي، هذو غادي كاع نعطوكم التسريبات تاعهم كيفاش كانوا يضحكوا عليك، كيفاش كانوا يضحكوا عليكم. هذه يا خويا كيفاش الناس هذو كانوا يضحكوا عليكم، يعني ما عندهم لا ادلة لا والو. صابوا السوق رايح قاضبه في السوق تاع الماتش يتعاود، قلعوا معاها تاع الماتش يتعاود، ما يهموهمش نتايا اللي راك تتفرج فيه ولا يكذب عليكم. بعد ما تكمل الكذبة انا tellement كان على بالي واش راهم رايحين يديروا، بالك تعقلوا عليها. قلت لكم غادي كي تكمل تاع الماتش يتعاود ينقلبوا البشيخ، وصح نقلبوا البشيخ خاطر كانت عندهم l'objectif تاعهم كيفاش يقلعوا فيها، يعني l'objectif تاعهم يستاهل الماتش يتعاود، ما كاش الماتش، ما كان ما والو الماتش، يعني هما اصلا على بالهم باللي ما كاش منها. ويعاير في مشاكره، ها ولا التسريب غادي نديرو لكم، ويعاير في مشاكره. هذا عبد الله، هذا عبد الله الغياط الرخيص هذاك الرخيص هذاك، وين يعاير في مشاكره فهذيك ويكذب في مشاكره. هيا خمم هذا مين جبتها فيك، حصل في الناعم، حصل في الناعم. أقسم لك بالله العلي العظيم وهذو عواشير، أقسم لك بالله العلي العظيم وهذو عواشير، ما الناعم عطاهم لي والله العظيم. لا يعني حبيبك لي شاد راه دمر لي، راه دمر شحال. عطيني زوج تسريبات برك، أما لا وين راه زوج تسريبات، أما لا وين راه والله لا زوج، هذو غير اليوم غير دروك والله لا زوج. هذه هي نسمعوا واش تكلم، يعني تاع الماتش قديمة، لان كما يقول لك رغبة عند المشاهد اللي قال لك يا وليدي ديروا لنا تاع mais كانوا يكذبوا علينا، mais كانوا يكذبوا على الناس هذو. اسمع شو اسمع خويا اسمع. نكون معاك صريح، انا عارف مشاكره، ورا الفيديو لواحد صاحبي شاف يقولوا خو قسامة، مانيش عارف دروك، عارف مشاكره مازال ما وراناش واش كاين. عندي الادلة بصح ورينا غادي نمك، ورينا حنا فين نزيدو نعاونوه. كي تجي كي دروك راني باغي ندير فيديو على عارف مشاكره شنقول؟ اكذب وليت تكذب. عارف مشاكره لقاك عطاك دراهم في ميلوز في قهوة، هيا صايق اقعد تكذب وقاعد تكذب، ماشي قاعد تكذب انت ولا وقاعد تكذب، واو لا قاعد تكذب normal. صرت تتبعوا السوق كي داير، ما عندكمش، ما كنتوش رجال normalement. كون كنتو رجال كون قلتو لا سي محمد اعطينا، انا عارف مشاكره هدر معايا، نتحداه هدر معايا normal عادي، هدر معايا السلام، قال لي وقف معنا قول الماتش تعاود، قلت له صح انا نقول اي شوف يا عارف مشاكره سبحان الله. قال لي غادي تقعد معنا، قال لي حنا ندبروا ريسالنا، قناة تاعك حنا ندبروا ريسالنا، تطلع يعني les commentaires les abonnés les abonnés. قال لي شوف، قال لي حنايا نوكلوهم la crème، قال لي نجيبو بيهم la crème. والله لا قال لي كيما هكا، ما نحلفش في الباطل، والله ما نحلف في الباطل، والله لا قالها لي كيما هكا. قال لي نوكلوهم la crème، نوكلو هذا الشعب نوكلوه la crème، قال لي نجيبو بيهم la crème، قسما بالله قالها لي في رمضان في فانيك عواشير. قال لي انت شا خاسر، قال لي انت قول الماتش يتعاود حنا، قال لي ها راه وين راه الدحمان، ها راه منا، ها راه عبد الله، ها راه هذاك العريضة، ها راه وين راه، قال لك راهم كاع معنا، قال لك بقيت نتايا بقاو لنا واحد الربعه، قال لي حنا تهمنا، قال لي نتايا في الجزائر راك ما تقول الماتش. قلت له اعطيني صح، انا قلت له صح عندك قصابه، وري لي الفيديو من البعيد ونبدا نهضر، ما كاش مشكل، ما كاش اللي يسبقني. بصح باش انت غير نهضر هكا نهضر هكا، قلت له لا، قلت له كي نهضر هكا نكذب على الغاشي انا. والناس اللي يعيطوا لنا ويقولوا لنا تما نعيشوا ناس في الاحلام. لا، ما ننجمش، انا ما ننجمش كيما هكا الصوالح ما نطيقش نخدمهم. اي surtout حاجة هذه، حاجة هذه كذبه سي محمد، هذه كذبه، كذبه ماشي كذبه، هذه كذبه، هذه ما تامنش راسك. اي كذبه هذه ما يتخيلهاش العقل، واحد يكون عاقل والله ما يهدر هذه الهضره. وتزيد انت يزيد يروح مع ذاك هشام العريضة، هذاك يروحوا وزاد كون عصابة ويتيروا على الناس اللي يقول لك باللي الماتش ما يتعاودش ومنا ومنا، وتكذبوا في الناس وتسبوا في الناس وتعايروا في الناس. الفيفا ما تتعاملش مع صحافي، مع اعلامي ولا تعامل. انا نقول لكم مشاكره mais راح الارامسي وراح واحد القنوات ولا يهدر، فما يقول يحوس يتلقى اموال، ضغوطات، هذا ما كان. وزيد مشاكره الحية اللي كان يحوس عليها داتها له البقرة الحلوب، راحت وقفت فما كوماسات الماتش يتعاود داتها له. انتم راكم عارفين كيفاش داتها له، كانت محرمة عليها الجزائر، ومن بعد دخل الجزائر مشاكره كان يحوس على هذيك ما صدقتلاش. عمو عبد الله الماتش يتعاود. نكون معاك صريح، انا عارف مشاكره ورا الفيديو لواحد صاحبي شاف يقولوا خو قاسامه، مانيش عارف دروك عارف مشاكره مازال ما وراناش واش كاين. عندي الادلة بصح ورينا غادي نمك، ورينا حنا فانا نزيدو نعاودوه كي تجدي كي دروك راني باغي ندير فيديو على عارف مشاكره شنقول. اكذب normal عادي كذب، وانتم تكذبوا كي جا تقول موراها ولي تكذب، ليش موراها ولي تكذب؟ شا تقول ها ولي تكذب. الناس ولا يعيط لك ولا لك عمو عبد الله في ال live عمو عبد الله الماتش يتعاود ويدير الماك. لا ماشي الملف هذا، الملف الزاوج ماشي هذا الزاوج. عندنا زوج ملفات تعقل عليها ملي تقول ما عندنا زوج ملفات، بسيط بينا يا ايطو وحدها تاع بسيط بينا يا ايطو وحدها. صدق او لا تصدق، ناس تكذب normal عادي خويا، ناس تكذب normal عادي، باش يكون على بالكم اصاحبي. حاسبينها سهلة، اكذب وصايك علاه ربي كاين. شوبير هدر على التبهديله اللي صرات في تشاكر. التبهديله صارت في تشاكر، انصار، ولازم الدولة تضرب بيد من حديد خويا، لازم العصا اللي من عصا، العصا اللي من عصا. انا نقول لكم ما كاش العصا اللي من عصا، في بعض الاحيان العصا مليح خويا، انا نقول لكم العصا اللي من عصا. شوفي هضرنا على عدلي، الناس تبع حاجة مليحة، نتبع عدلي يعني. هذا ما بقى العصا اللي من عصا. ستاد تهرسه نتايا، ياه او ستاد تهرسه وتجي تهدر معايا انا. با سليماني يواصل عروضه القوية، شوبير أهدر عليه، هذا فانيك جزائري. وأنا شا قلت؟ أنا شا قلت يا صاحبي؟ وأنا شا قلت؟ أنا عايرته ولا؟ أنا عايرنا سليماني ولا؟ أنا نقول لك سليماني صاي لازم نديرو يا خويا. نجو نهضرو على سليماني، حنا مش رانا نعايرو كي نقول نهضر على سليماني، سليماني مانيش نعاير فيه. سليماني انا ملي تقول لي نقول لك ça y est l'équipe nationale تربح، هذه هي خويا. حنا سليماني ما نسبوه ما والو، سليماني لعب كرة قدم، حماديه صحيح، قدم الجزائر كما يقول لك هو كان مستفيد الاول يعني من هذا كيسموها يا ربي، مستفيد الاول يعني مع المدرب، ربي يكون معاه ça y est normal عادي. صحيح خويا، لعابه كي دايرين وحطوا العلام، يعني نقعد غير تجي باش تجي باش تقعد remplaçant ولا تقعد، لا هذه هي. يا المهم ربي يجيب الحفظ والسلامة يا ربي. صحيح. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. اللي مشي abonné، abonné معنا، وان شاء الله ربي يكون معكم ومعنا ان شاء الله.